أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم الوصفة طيبة وسريعة وكلها شوكولا. كيك الشوكولا البارد بطعم ولا أروع. خلينا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: 600 ملي حليب، 600 ملي كريمة خفق، 262 جرام بسكوت، 200 جرام شوكولا أبيض، 100 جرام زبدة، 200 جرام شوكولا أسود، 200 جرام شوكولا بني، 6 ورق جيلاتين أو 7 جرام جيلاتين بودرة. مندوب الزبدة بالميكروويف. منطحن البسكوت. فينا نستعمل أي نوع بسكوت بس يفضل الدايجستيف. منزيد الزبدة على البسكوت المطحون ومنخلطهم سوا كتير منيح. بقالب تشيز كيك منحط البسكوت، وبملعقة أو كعب كباية منكبس البسكوت منيح بالقالب. هلأ منحط القالب بالتلاجة. منحط مي للجيلاتين. بهذا الوقت منحضر أول طبقة بالكيك. منضيف 200 ملي حليب، 200 ملي كريمة خفق، 200 جرام شوكولا أبيض. على نار متوسطة منحركن حتى يدوب الشوكولا. ومنضيف الجيلاتين ومنحرك حتى ينخلط الجيلاتين مع باقي المكونات. منتركن ليبردوا شوي. هلأ منطالع القالب من التلاجة. منضيف فيه أول طبقة من الشوكولا الأبيض ومنرجعها على التلاجة لمدة ساعة. بعد ساعة منحضر الطبقة التانية. منحط مي للجيلاتين. منضيف 200 ملي حليب، 200 ملي كريمة خفق، 200 جرام شوكولا بني، ومنضيف الجيلاتين ومنحرك حتى ينخلط الجيلاتين مع باقي المكونات. منتركن ليبردوا شوي. منضيف الطبقة التانية بعد ما تكون بردت شوي ومنرجعها على التلاجة لمدة ساعة. بعد ساعة منحضر الطبقة الثالثة. منحط مي للجيلاتين. منضيف 200 ملي حليب، 200 ملي كريمة خفق، 200 جرام شوكولا أسود، ومنضيف الجيلاتين
ومنحرك حتى ينخلط الجيلاتين مع باقي المكونات. منضيف الطبقة الثالثة بعد ما تكون بردت شوي، ومنحطها بالتلاجة لمدة 6 ساعات على الأقل، أو من نهار للتاني. وألف صحة.